غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. سب مل کے اپنے وقت کے امام کے ظہور کی دعا. الہی عظم البلاء وانکشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد أولي الأمر الذين فرض علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قریبا کلمہ البصر او هو اقرب. سب مل کے یا محمد یا علی یا علی یا محمد یا محمد یا علی یا محمد اکفیانی فإنکما کافیانی
عافيا وانصراني فإنك معنا ناصرا يا مولانا يا صاحب زمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة الساعة الأجل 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 يا أرحم الراحمين صلوات پڑھیں بار دیگر صلوات پڑھیں محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صلوات پڑھیں محمد و آلہ